عسلامتكم الناس الكل، مرحبا بكم معايا في فيديو جديد. اليوم جيتكم ب recette جديدة وكالعادة حوايج مشتيها في سيدي رمضان. اليوم جيتكم فكرة جديدة لكن بسيطة ومكوناتها بساط سادة، والأهم الكل اللي البنة متاعها حاجة مضمونة. donc يلا نشوف مع بعضنا المكونات. donc لهنا باش نلقاو المكونات متاع الكريمة والمكونات متاع بوس الدرع. donc عندي لهنا sachet متاع كريمة البوفريوة ومعاهم 500 مليلتر حليب، والكاس الماء هذا يرفع 250 مليلتر باش نعمل منه زوز، ومعاهم 100 غرام سكر، سواء سكر عادي ولا سكر محور، و120 غرام درع. والمكون الأخير اللي هو الشوكولاتة، عندي هنا 150 غرام قطعتها بالشكل هذايا. بالطبيعة تستعملوا أي نوع شوكولاتة تكون متوفرة عندكم واللي تحبوا عليها، لكن أنا استعملت هنا chocolat noir، وتتحكموا هكاك في كمية السكر على حسب نوعية الشوكولاتة متاعكم. تعداو تويكا طريقة التحضير ساهلة ماهلة. باش نجيب هنا الكسرونة متاعي وباش ناخذ المكونات الجافة نحطوهم مع بعضهم، اللي هما السكر والدرع وال sachet متاع الكريمة. تنجموا هنا تاخذوا المكونات الكل وتخلطوهم في ال mixeur مع بعضهم، ولا تعملوا كيما باش نعمل اني تو، نحط المكونات الجافة مع بعضها ونبدا نزيد في الماء تدريجيا، الماء ولا الحليب، حتى لين يتحلوا كل المكونات الجافة، ما يكونش عندي كعابر ولا حاجة. ضروري هنا يتخلطوا مليح قبل ما نبداو نطيبوا فيهم. ولهنايا امتزجت المكونات الباهية مع بعضهم. باش نحضر هنايا بحذايا كاس حليب باش نزيد في صورة ما معناتها ما جاني الدروع يشرب ولا حاجة، هكاك نلقى باش نرخف direct. وكمية الشوكولاتة كيف نحضرها بحذايا، وما ننساش نحضروا الكيسان متاعنا باش دوما تحضر نصبوهم في الكيسان. وللتزيين هنايا اخترت، عملت بسكوي بالزبدة وشامية. donc للطياب هنايا متاع الكريمة متاعنا يلزم تكون على نار متوسطة مش نار قوية، مع التحريك المستمر بالطبيعة، sinon راهي باش تكعبر لكم. وسعوا بالكم وما تغفلوش عليها. donc لهنايا الكريمة متاعي، ولات تغلي ووصلت للقوام المطلوب. باش نكمل نضيف الكمية متاع الشوكولاتة لين نذوبوها الكل وتكون مع الكريمة متاعنا حاضرت. donc بالنسبة ليا هذا هو القوام المطلوب اللي حبيت عليه. في صورة ما تحبها أعقد يعني كيما الكريمة ولا البوزة، تزيدوا شوية في كمية النشاء. تنجموا بالطبيعة تاخذوا مغرفة تذوبوها في شوية ماء وتصبوها direct إذا كان تحبوا تعقدها أكثر، وإذا كان تحبوا ترخفوا كيما قلت لكم هكا تزيدوا شوية من السوائل وكهو. donc لهنا باش نفرغهم في الكؤوس متاعي وكهو. كيما ريتو حاجة بسيطة تعمل 66 كيف، ما نحكي لكمش على الريحة والبنة اللي جات فيها، وراهي ما تستحقش عطولها لا عطرشية لا حتى شيء، sinon راهو ال goût متاعها معناتها باش يغلب على ال goût متاعها. وتنجمو تاكلها que ce soit سخونة ولا باردة، الحاجة هذه تعود لكم انتوما. تنجمو راهو تاكلها que ce soit سادة بالمغرفة وإلا تشرب، راهي قوامها يجي كل شيء. donc تو كما قعد كان باش نكمل نزينها. هنا كما قلت لكم اخترت نزينها بشوية شامية وشوية بسكوي هروشته مع الزبدة. نجم تزينو بالفاكهة، نجم تزينو بالشوكولا اللي تراو الصالح واللي يبدا متوفر عندكم. هذوما donc كيسان التحلية متاعنا اللي اليوم حاضروا، ان شاء الله يكونوا نالوا اعجابكم. نتمنى من كل قلب انكم تجربوها. Donc ما تنساوش تتفاعلوا مع الفيديو كما العادة، تعملوا لي j'aime اذا كان عجبكم الفيديو، اذا كان عندكم اي تعليق ولا حاجة تخلوا في les commentaires. اللي زورنا اول مرة ما تنساش باش تعمل اشتراك وتفعلوا الجرس باش كل ما نهبط فيديو جديد يجيكم عليه notification. وتوصلنا لاخر الفيديو متاعنا اليوم، ما تبقى لي كان باش نقولكم بسلامة، ونشوفكم ان شاء الله في فيديو جديد ووصفة جديدة، وبسلامة.